هو ما تقدروش عليه. علاش ما كتجيش المغرب؟ ما كنجيش المغرب حيت نتوما كتنمروا عليا، حيت الصفحات ديالكم كتمنى لي الحبس، حيت الا جيت نعرفكم غديروها بيا باي طريقه غتدخلوني للحبس. وانا كرجل اعمال ناجح في تركيا، عندي مشاريع ديالي، عندي clinique، عندي call center، عندي داري الثانيه، عندي طوموبيلاتي، عندي رزقي. ما غاديش تعطيني نفسي نمشي للمغرب باش انا نتجرجر في المحاكم والكوميساريات ونقدر نتجرجر حتى الحباسات. انا ماشي رضا ولد الشينويه، انا ماشي رضا ولد الشينويه نبقى داخله خارجه للحباسات. انا واحد الانسانة عندي الحساسية من الحبس، انا واحد الانسانة classe، كنبغي نعيش حياة classe، كنبغي نسافر، كنبغي نفوج، ندير ال shopping، كنبغي نشم الهواء نقي، كنبغي نتعرف على ثقافات البلدان، ثقافات الناس، حب الناس. اما باش نمشي لا انايا للحبس باش نبقى مع المجرمين، لا. انا ما قاتله ما ذبحه ما علاش غادي نجي اختي؟ خليت لكم المغرب، ما غاديش نجي. ما تدخليش غادي يخوروك. الهام، ما غاديش نمشي، ما غاديش نمشي لانه انا باش يخوروني اللهم نبعد عليهم. انا عايشه حياتي في تركيا، اموري مزيانه. ملي كنتوحش المغرب كنمشي ل Mini Maroc، كنمشي لبروكسيل. Mini Maroc هو بروكسيل. المسمن، البغرير، الحرشه، السفنج، النعناع، القزبر، المغاربه، كلشي كيتم الحمد لله. كنمشي ل Mini Maroc بروكسل وعايشة الحمد لله تما في مولامبيك وانفرس ودوك، لا انفرس مشيت ليها، دوك مولامبيك وداك المواطع، ناس زينين الحمد لله، كنمشي فيهم ريحه البلاد. علاش شكون اللي غيدخلك للحبس؟ انا بزاف ديال الزوامل وديال ولاد القحاب وديال القحبات ولاد القاف، بزاف بزاف. اللي دار شكاية كنسبو، اللي دار شكاية قال لك انتحر بسبابي، ها اللي قال لك جراو عليه دارهم بسبابي، ها البوليس مشاو شدوا شي ناس صحابي قالوا لهم ديكلارو بصوفيا طالوني انه كتشوهكم، انا ما شوهتهمش. واش غادي ندير؟ اللهم خلي قحبه امهم. خليت لكم المغرب وما يجي منها. انا دابا راني في وهران مبارعه مع راسي، الكورنيش بحال راني في طنجه. اش من طنجه؟ هادي deuxième Paris، هادي زايدة deuxième Paris بالبحر. عايشه la vie la belle vie، الامور مزيانه الحمد لله. نجي انايا المغرب باش تدخلوني للحبس؟ اش درت لكم؟ يلا مايا دبيش، عمر شي جزائرية ولا جزائري قال شي كلمة خايبة على المغاربه. حتى انا la même chose. انا صحابي في تركيا كلهم جزائريين وجزائريات. والله يا خوتي انا ما تبقاوش تدخلوني في السياسه، ما تبقاوش تدخلوني في الفتنه. انا متبريه من هذا الشيء. انا عبد ضعيف مسؤول على نفسي فقط. انا تنبغي الجزائر، انا تنبغي المغرب. حتى شي واحد ما عنده الحق يقول لي الجزائر المغرب، الجزائر المغرب. بيناتكم سبوكم الجمهور، ملي يجيو عندكم عاوتاني سبوهم. احنا سالينا. انا نتوما سبكم الجمهور. انا بعدا ماشي وداديه، ماشي وداديه. علاش انا شغلي يسبوا الوداد ولا يسبوا اي فرقه؟ منين يسبوا الرجاء نقدر نهضر، نهار يسبوا الرجاء نقدر نهضر، لانه انا من جماهير الرجاء البيضاوي. يعني ملي غيسبوا الرجاء انا منهم. هذوك راه سبوا الوداد، علاش دخلني في الوداد؟ اسمح لي، اش دخلني فيكم؟ وزيدون اختي انايا اش دخلني في السياسه؟ انا انسانه كنقلب على قوت ديال اليوم، العيش ديالي. انا كيجيو عندي جزائريين وجزائريات، كيجيو عندي المغاربة والمغربيات. انا خصني نكون مسالم. انا راسي خصو يكون فيه ال business، ما تكونش فيه السياسه، لانه الا كانت فيه السياسة خصني نرجع للمغرب ونعطيكم 20 200 درهم الواحد باش تصوتوا عليا. هذه هي السياسة في المغرب. غادي نجي نتقدم الانتخابات ديال البرلمان، نعطيكم 200 درهم الواحد وتصوتوا عليا. ولكن انا ما عنديش هنا السياسه، انا هنا عندي ال business. ال business شنو هو؟ انني نكسبكم نتوما ونكسب الناس اللي كيجيو عندي. ما يمكنش انا واحد كيجيب لي النعمة ناكلها، كيجيب لي الماكلة ونسبو، واحد ما اداني في حتى شي حاجة ونسبو. علاش؟ علاش؟ تسنى نبلوكي واحد الموسخ. يلا bloque. انا بقى مبلوكي ما مسالياش. فهمتوا؟ بيناتكم اخوتي انا خاطيوني politique كما تيقولوا خوتنا الجزائريين. انا جيت لهنايا مشيت ندير l'essence، قال لي انت مروكيه اللي تكوني في التيك توك، والله ما انا نرفض منك دراهم، روحي يا اختي. وقفني بوليسي قال لي la vignette، قلت له ما عرفتش نعيط لمول location. قال لي واخا اختي اعطيني، واخا مدام، هما يقولوا madame، OK madame اعطيني permis نتاعك. عطيته permis، قال لي انت تركيه؟ قلت لي لا انا مروكيه. عطيته مغربيه، هو يقول لي، عطيته passeport، يقول لي مروكيه، روحي يا اختي روحي، مرحبا بك، الله يسهل لك اختي مدام، الله يسهل لك مدام، مرحبا بك، بلاد بلادك، وطلق وما هضرش، ما زادش هضر معايا. وحق الله جيت انا l'hôtel، الناس ديال وهران كلهم اغلبية تيجي عندي، اللي جاب لي التمر، يجيب لي الحلوى، اللي عارض عليا. قبيلة مشيت ناكل في واحد المطعم تاع الشوا سميتو restaurant كينغ تو. مشيت وهي تجي عندي مول هذا الشيء سميتها اكرام، قلت لي والله ما تخلص، ما خلات ما حطت ليا. سمحوا لي اختي، نتوما ça va pas. انا خاطيني politique، انا ماشي ديال السياسه، انا انسانه ديال راسي، مسؤولة على راسي. انا ملي غنتبع السياسه، شكون اللي غيوكلني؟ غيكون الهتافات ديالي قدام البرلمان: عاش الملك، عاش المغرب، عاش المغرب، المغرب خط احمر، عاش الملك، عاش الملك، عاش المغرب. هادشي ما غاديش يعيشني، لانه الملك سيدنا الله ينصرو ما كيشوفنيش، رئيس الحكومة ما تيشوفنيش، الوزراء ما تيشوفونيش، البرلمانيين ما تيشوفونيش، الشعب حتى هو اللي لاباس عليه ما تيشوفنيش. انا كيشوفوني غير الفقراء، غير الفقراء مساكن هما اللي تيحسوا بيا. انا ما يمكنش لي غنضيع انا خدمتي من اجل الناس عندهم business. اخنوش عنده business في الجزائر، اخنوش عنده business في الجزائر، وتجي وقفت عليا انا، وقفت عليا انا. انا راه غير زامل، حاشاكم وحاشا السامعين، انا راه غير زامل كندبر على راسي. عوض ما نمشي نعطي ترمتي كنخدم بالذكاء ديالي، عوض ما نخدم انا بزكوي كنخدم بعقلي، فهمتي؟ عوض ما نهز رجلي كنهز كتافي. اشنو بغيتو؟ نمشي انا بقى وهادي هذا عار، هذا عار، في خطر، هذا عار، هذا عار، والجزائر سير بحالك، المغرب. فاش غيفعني هادشي؟ فاش غيفعني هادشي؟ اللي كينبح ما كيعضش، اللي باغي يدير شي حاجة يديرها من تحت لتحت. اش دخلني في هادشي؟ انا خاطيني، انا في البلاد بخير، امور مزيانه الحمد لله، عايش الحياه. والله ويلي سمحوا لي. انا الا ما نمشي من الصباح نخدم ونجيبها من الصباح، ما شي واحد ما يعطيني، لا سيدنا الله ينصرو يعطيني، لا رئيس الحكومة يعطيني، لا البرلمان يعطيني. اهلا وسهلا. لا مايا تعطيني، حتى شي واحد ما يعطيني. يحفظك، رانا كنسمعك اش كتقول ومتبع معاك دقه دقه. باش نكون واقعيين اختي مايا، حتى شي واحد ما يعطيني. الناس ما كيبغيوش الواقع، ولكن خاصهم يعرفوا القضية. انا كنت عشت تماك عامين. عام. كيفاش كانوا كيعاملوك؟ عام عشت في Alger وعام عشت في وهران. ما كنتيش ما كاينش نهار، شوف ما كاينش نهار اللي سمعت ربع كلمة خايبة mal placée. هادوك الناس انا واخا الخلافات اللي وقعوا لي مع الراجل داك الشيء عادي كيوقع، عمري مشيت لشي بلاصة وعرفوني مغربية وما كبروش بيا. كيعرفوني مغربية ما كيخليو ما يديروا، الا الحاجة كتحط normal كيزيدوا يقادوها ويزوقوها. البوليس الا تشديت مثلا في شي barrage ولا شي حاجة كيقول لك مروكيه مرحبا، ما الهضرة اللي قلتي هي اللي كاينه. قسما بالله الا شوفوا دوك الخلاف. لا انا حاسه انا كنت مصدومة. شوف كنت كنخرج كنمشي كنتمشى بوحدي، والله ما كاين اللي كيهضر معايا. وهران زوينة، الناس راه شوف الناس ما عارفين والو، غير كيدويو وعمرهم ما حطوا رجليهم تماك وغير كيدويو. شوفي اختي نهضروا بالحق، انا كنشوف داك الفتنة اللي كاين في الانستغرام، هذاك الشيء غير الفتنة ديال الهضرة ما عنده. ملي جيت لهنا لقيت كلشي كاين، كلشي كاين، الصرحه كاين، الكرم كاين، البنان اخوتي، البنان اللي كتعايروا به الجزائريين والله الا كاين شايط. انا راه كنت تماك شحال دابا من عام، نصدمك تسنى، انا تماك بيني وبين الجزائر 15 عام، هذه 15 عام كلشي كاين. ديك الهضرة البنان ما كاينش، انا عمري ما شفت البنان ما كاينش، انا ديما كنشوف البنان غير محطوط. قال لك الطوابير، طوابير ما بانوش ليا. شنو هي الطوابير؟ زعما الناس اللي شادين الصف باش ياخذوا الحليب والخبز، ما كاينش، ما كاينش داك الناس ما عارفينش وغداويين. انا نعاود نقول لكم، انا عشت في ديك البلاد عامين، عمر ما وقع لي شي مشكل مع شي حد حقرني ولا عايرني ولا حشى ليا الهضرة ولا داكشي اللي بيني وبين mon بين مرا وراجلها كانوا مزوجين. ولكن عمري ما حطيت رجلي في الزنقة ولا مشيت تعشيت في شي restaurant ولا تغديت في شي restaurant، وكيعرفوني مغربية حيت ملي كنهضر كيعرفوها هما اللهجة ديالنا، كيعرفوني مغربية. عمر شي حد ما خنزر، عمر شي حد ما قال شي نص كلمة. داكشي اللي وقع في الماتشات داكشي خليوه ديال الماتشات، داكشي اللي وقع politique داكشي ديال حنا نهضروا غير بالحق. الرجاء والوداد من كرش وحده ومدينة وحده وحي واحد وكيتقاتلوا كيقتلوا بعضياتهم. شحال من مرة ماتوا في الملعب. عاد Bien sûr. انت الجزائر مع المغرب في الكره، فاكيد غتكون حساسيه. شوف، نقول لك واحد القضيه، راه بزاف الجزائريين نصهم مغربي. كاين اللي فاميلاتهم من تلمسان كانوا كيجيو للمغرب، كاين اللي تاني من وهران كانوا نصهم من وجده، نصهم من بركان. راه كاينين بزاف ديال الناس اللي دمهم واحد. قسما بالله الا هادشي ديال الفتنة اللي كيديروا، كيلقاو شي سبب باش كتنوض الصداع. وهادشي اللي واقع مع رئيس الحكومة ديالهم وهادشي مع المغرب، داكشي سياسي، حنا ما عندنا به دخل. حنا نحاسبوا الناس ملي تكون عندهم واش تعاملوا معاك مزيان ولا خايب. انا بعدا شي اكثر من جاد وهبي، جاد وهبي صاحبي، قلت له غنمشي للجزائر، قال لي لا، غيضربوك، غيعايروك هادي. ودابا بغيت غير وقتاش نمشي لتركيا نشنق عليه، يقول لي يا الكذابه. الجوهرة ولا باقي؟ ها؟ مشيتي سهرتي في الجوهرة ولا باقي؟ مشيت البارح، مشيت مع حميدو، مع امين 31. سدات سدات. عرفتي كي داروا ليا؟ انا ما بغيتش نصور لانه ما كيتصورش لانهم عايشين tranquille. ما كيبغيوش نصور. لقيت تماك عايشين tranquille. واش عايش في الامان. حد ما كيهضر معاهم، وكيجيو الناس هذوك الحرشين كيجيو كيحطوا قريعاتهم، كيجلسوا يقصروا وحام. لاكوست والكوبرا. المغنيين كيغني بطوانكو، شو كيغني بطوانكو، بسناسلو وبماكياجو، والفلوس صحيحه كتلاح. غيسحب لكم داك الشيء المغرب. عمري ما شفت انا داك الشيء البارح. شوف. عمري ما شفت انا دوك الفلوس منين Alors انت كيجيو. مشيتي للجوهره، انا مشيت كنت للجوهرة. ساكنة بيني وبين انا مشيت الجوهرة، كاينه في الكورنيش، بعيدة من هنا من الميريديان واحد 30 دقيقه. تماما، انا كنت ساكنة تماك حدا الجوهره. سبحان الله، وتما زوين، تيقولوا لي يمكن العيون ولا ديك البلاصه. عيون، exactement، عيون. هاد غير عرفت الجزائر. مشيتي لعيون الترك، هي كيقولوا عيون الترك. اه، ويا اختي قسما بالله كيفاش كيعاملونا انا والموظفات ديالي، معايا ثلاثة الموظفات. ولكن بلاتي نهضروا، بلاتي نرجعوا للحرية ديال الكاي تماك. كاينه حريه. واش لاحظتي ولا ما لاحظتيش؟ هادشي اللي بغيت نقول لك على جاد وهبي اللي كان كيخلع فيا، داكشي اللي قال لي كله ما ما منوش. كاينش. شوف، انا هذه 15 عام كانت ملي كنقنط ولا ما كيجينيش النعاس، كندير لراجليها، كنقول ليه نوض يلاه نمشيو نسهروا. كتجلس تماك، ال gays عايشين بخير، الدريات عايشين بخير، الناس hétéro عايشين بخير، حتى حد ما كيتصرع على حد وحتى حد ما كيقلل احترامه من حد. كلشي الرشقات، كلشي الغرامة دايره، الطاسه دايره، والعشاء داير، وكلشي باحترام. انا عمري ما حضرت المضاربه، عمري ما شفت شي حد حقر شي gay تماك، عمري ما شفتها. لا، ما كايناش، ما وشوف، كايناش. عاود قول لهم طوانك بجوج. ماكياج، العكار، ما كاينش، عادي. او طريقها سميت مو شي واحد راجل يهضر. لا، ما يقدروش. شي دابا كنا عينيك ما نقولش لك. اه، والبوليس كل نص كيلومتر، 100 متر، 200 متر، والبوليس. Surtout تماك في ديك la région ديال عيون الترك، كيعرفوا الناس كيمشيو كيسهروا تماك باش تبقى. ونعاود نقول لك الحشيش سكران مشى فيها، ما فيهاش النقاش. ما كايناش الهضره. كنتي سكران هاز الطوموبيل غتمشي تضرب الحبس، donc ce qui fait. سمحي لي، والله الا الصراحة كاين الامن وكاين الامان زاد. عيقوا بهادشي الفتنة مع المغرب والجزائر. والله العظيم وتحطوا رجليكم تما كي تشوفوا منهم غير خير. انا عشت تماك عمر. وحتى هما ملي كيجيو لبلادنا كيلقاو منا غير الخير. راه هذا هو المشكل. سول شي جزائري مشى للمغرب وعملوا خايب، ما يمكنش. اللي كيديروا الفتنة هادو في انستغرام وفي les réseaux sociaux كيسبوا. والله العظيم اي وحده فيكم كتفرج واي واحد فيكم كيتفرج، حطوا رجليكم في الجزائر، والله ما تسمعوا شي كلمة خايبه. يوقع لكم مشكل. ابدا. شوف، انا كنت غضبت ودرت واحد ال plan، زعما وقفوا معايا ناس ما كنعرفهمش. وقفوا. لا، الصراحة الله عمرها دار. ما لله في سبيل الله. لا لا، الحمد لله. اللي كيديروا ديال الفتنه، نعاود نقول لي داك الشيء ما احنا ما في الواقع. ماشي pas vrai. كليتي الشوا؟ شي الشوا شحال؟ كليتو اليوم عند واحد الطعام، restaurant كينغ تو. انا شريتي الرشته كنت كنصوبها في الدار. دابا اللي الجزائر عجبوش، خاصك تذوقها. اه لا، هما تيشوفوا داك الدجاج بيض و la sauce بيضاء. ولا صافي، alors que c'est فيها الدار والحمص. مازال كاين اللي كيدير فيها اللفت، كاين اللي ما كيديرش فيها اللفت. انا راه رديت كلشي داكشي اللي كليت. الله مفوض. والله الا ماكله زوينه. شوف، انا باش عجبوني نقول لك واحد الحاجه. مشيت لواحد المطعم، جابوا لي الطاجين وجابوا لي الحريره، وما يقولوا لي هكذا، قالها لي، قال لي هاد الحريره مروكيه، اقسم بالله. والله لا. وقال لي هاد الطاجين، قال لي الطاجين تاعكم مروكي، اقسم بالله. يعني الناس. كيقول لك راه سرقتو ما سرقوا، هادشي كاع ما كاين في الواقع. ما كاين والو. ديالنا تيقول لنا ديالكم ديالهم ديالهم، وعايشين في سلام، عندهم ماكلتهم حتى هما ماكلتهم زوينه، عندهم بقلاوه خطيرة بعدا. شوف بعدا هما خطيرين في الشكل ديال الحلاوي. واو ديكور. ديكور ما يمكنش. عندهم الحلاوه، عندهم الشوا، عندهم حتى هو ماكلتهم خطيرة خطيره. خصكم تزوروا الجزائر عاد تهضروا، ما تهضروا تصاور قدامي حاطينه لكم ديال عهد الاستعمار، هذاك الشيء ما بقاش. والله العظيم انا شوف انا عشت تماك مع رغم داك الشيء كامل اللي وقع ليا في ال side مع mon ex-mari والمسامحه صافي تسامحنا وداك، انا عمري ما شفت شي واحد دار ليا شي حاجة خايبة تماك في الزنقة ولا شي واحد خايب والو، ما يديروا لك والو. انا j'en garde un très bon souvenir، وشي نهار ان شاء الله نبغي معاك. والله مشيت نتصور في واحد البلاصة كانوا جوج مقرقبين مقرقبين، ما يدويش معاك. لا، وبديت يقول لي انت صوفيا تيك توك، انت مروكيه. قال لي نصورك، وحق التليفون وصورني فيديو زالي تليفوني ومقرقب. كورنيش دواره ما كاينش كيقولوا لي ناري شي واحد، ناري عندك يهزك شي واحد. انا ما عمر شي حد ابدا، ما كاينش داك الشيء، ما كاينش. ايوا الحمد لله غنعطي témoignage. صحتك. ربي يخليك، ربي يخليك يا حبي، شكرا، ربي يخليك. سلامة عمري. حتى انا غنمشي للناس لانه غدا عندي الطياره. تصبحوا على خير، بسلامه حبيبتي، تصبحوا على خير، الله يحفظكم، bye bye. وتحية للمغرب ديالنا العزيز وولاد بلادي وبنات بلادي، وتحية لخوتنا الجزائريين اللي ما شفنا منهم حتى شي اذى. انا كنهضر على راسي ماشي عليكم نتوما، كنهضر عن نفسي. صوفيا طالوني، نحبكم كاملين. Bye bye، au revoir، à demain، غنشوفكم في اسطنبول. Bye bye.